الفصل نذكر حبك أكثر من الخمر بالحق يحبونك أنا سوداء وجميلة يا بناتي أرشليمة كخيام قدارك شققي سليمان لا تنظرنا إلي لكون سوداء لأن الشمس قد لوحدني بان أمي غضبوا علي جعلوني نطورة الكروم أما كرمي فلم أنطره أخبرني يا من تحبه نفسي أين ترعى أين تربض عند الظهيرة لماذا أنا أكونك مقنعة عند قطعان أصحابك إن لم تعرفي أيتها الجميلة بين النساء فاخرجي على آثار الغنم ورعي جدائك عند مساكني الرعاة لقد شبهتك يا حبيبتي بفرس في مركبة فرعون ما أجمل خديك بسموت وعنقك بقلائد نصنع لك سلاسل من ذهب مع جمان من فضة ما دام الملك في مجلسه أفاح نارديني رائحته سرة المر حبيبي لي بين ثدي يا يبيتو طاقة فاغية حبيبي لي في كروم عيني جد ها أنت جميلة يا حبيبتي ها أنت جميلة عيناك حمامتاني ها أنت جميل يا حبيبي وحلون وسريرنا أخضر جوائز بيتنا أرز وروافدنا سرون الفصل اثنان أنا نرجس شارون سوسنة الأودية كالسوسنة بين الشوك كذلك حبيبتي بين البنات كالتفاح بين شجر الوعر كذلك حبيبي بين البنين تحت ظله اشتهيت أن أجلس وثمرته حلوة لحلقي أدخلني إلى بيت الخمر وعلمه فوقي محبة أسندوني بأقراص الزبيبي أنعشني بالتفاح فإني مريضة حبا شماله تحت رأسي ويمينه تعانقني أحلفكن يا بنات أوروشليما بالضباء لا تنبهن الحبيب حتى يشاء صوت حبيبي هو ذا آت طافرنا على الجبال قافزا على التلال حبيبي هو شبيه بالضب أو بغفر الأيائلي هو ذا واقف وراء حائطنا يتطلع من الكوى يوصوص من الشبابيك أجاب حبيبي وقال لي قومي يا حبيبتي يا جميلتي وتعالي لأن الشتاء قد مضى والمطر مر وزال الزهور ظهرت في الأرض بلغ أوان القطب وصوت اليمامة سمع في أرضنا التينة أخرجت في الجهة وقعال الكروم تفيح رائحتها قومي يا حبيبتي يا جميلتي وتعالي يا حمامتي في محاجئ الصخر في سطر المعاقل أريني وجهك أسمعيني صوتك لأن صوتك لطيف ووجهك جميل خذوا لنا ثعالب ثعالب الصغار المفسدة الكرومي لأن كرومنا قد أقعلت حبيبي لي وأنا له الراعي بين السوسني إلى أن يفيح النهار وتنهزم الضلال إرجع وأشبه يا حبيبي الضبيا أو غفر الأيائل على الجبال المشعبة الفصل ثلاثة في الليل على فراشي طلبت من تحبه نفسي طلبته فما وجدته إني أقوم وأطوف في المدينة في الأسواق وفي الشوارع أطلب من تحبه نفسي طلبته فما وجدته وجدني الحرس الطائف في المدينة فقلت أرأيتم من تحبه نفسي فما جاوزتهم إلى قليلا حتى وجدت من تحبه نفسي فأمسكته ولم أرخه حتى أدخلته بيت أمي وحجرة من حبلت بي أحلفكن يا بنات أورو شليمة بالضباء وبأيائل الحقل ألا تيقظن ولا تنبهن الحبيب حتى يشاء من هذه الطالعة من البرية كأعمدة من دخان معطرة بالمر واللبان وبكل أذرة التاجر هو ذا تخت سليمان حوله ستون جبارنا من جبابرة إسرائيل كلهم قابضون سيوفنا ومتعلمون الحرب كل رجل سيفه على فخذه من هول الليل الملك سليمان عمل لنفسه تختنا من خشب لبنان عمل أعمدته فضة وروافده ذهبنا ومقعده أرجواننا ووسطه مرصوفا محبة من بنات أورو شليمة أخرجنا يا بناتي صهيونا وانظرنا الملك سليمان بالتاج الذي توجته به أمه في يوم عرسه وفي يوم فرح قلبه الفصل شفتاك كسلكة من القرمز وفمك حلون خدك كفلقة رمانة تحت نقابك عنقك كبرج داود المبني للأسلحة ألف مجن علق عليه كلها أتراس الجبابرة فدياكي كخشفتي ضبية توأمين يرعياني بين السوسني إلى أن يفيح النهار وتنهزم الضلال أذهب إلى جبل المر وإلى تل اللبان كلك جميل يا حبيبتي ليس فيك عيبة هل أمي معي من لبنان يا عروس معي من لبنان انظري من رأسي أمانة من رأسي شنيرة وحرمونة من خدور الأسود من جبال النمور قد سبيت قلبي يا أختي العروس قد سبيت قلبي بأحدى عينيك بقلادة واحدة من عنقك ما أحسن حبك يا أختي العروس كم حبتك أطيب من الخمر وكم رائحة أدهانك أطيب من كل الأطياب شفتك يا عروس تقتراني شهدا تحت لسانك عسل ولبن ورائحة ثيابك كرائحة لبنان أختي العروس جنة مغلقة عين مقفلة ينبوع مختوم أغراسك فردوس رمان مع أثمار نفيسة فاغية وناردين ناردين وكركم قصب ذريرة وقرفة مع كل عود اللباني مر وعود مع كل أنفس الأطياب ينبوع جنات بئر مياه حية وسيول من لبنان استيقظي يا ريح الشمالي وتعالي يا ريح الجنوب هب على جنة فتقتر أطيابها ليأتي حبيبي إلى جنته ويأكل ثمره النفيسة الفصل خمسة قد دخلت جنتي يا أختي العروس قطفت مري مع طيبي أكلت شهدي مع عسلي شربت خمري مع لبني كلوا أيها الأصحاب اشربوا واسكروا أيها الأحباء أنا نائمة وقلبي مستيقظ صوت حبيبي قارعانا افتحي لي يا أختي يا حبيبتي يا حمامتي يا كاملتي لأن رأسي أمتلأ من الطل وقصصي من ندى الليل قد خلعت ثوبي فكيف ألبسه قد غسلت رجلي فكيف أوسخهما حبيبي مد يده من الكوة فأنت عليه أحشائي قمت لأفتح لحبيبي ويدي تقتراني مرا وأصابعي مر قاطر على مقبض القفل فتحت لحبيبي لكن حبيبي تحول وعبر نفسي خرجت عندما أدبر طلبته فما وجدته دعوته فما أجابني وجدني الحرس الطائف في المدينة ضربوني جرحوني حفظة الأسوار رفعوا إزاري عني أحلفكن يا بناتي أوروشاليما إن وجدتنا حبيبي أن تخبرنه بأني مريضة حبا ما حبيبك من حبيب أيتها الجميلة بين النساء ما حبيبك من حبيب حتى تحلفين هكذا حبيبي أبيض وأحمر معلم بين ربوة رأسه ذهب إبريز قصصه مسترسلة حالكة كالغراب عيناه كالحمام على مجار المياه مغسولتان باللبن جالستان في وقبيهما خداه كخميلة الطيب وأتلام رياحين ذكية شفتاه سوسن تقتران مرًا مائعنا يداه حلقتان من ذهب مرصعتان بالزبرجد بطنه عاج أبيض مغلف بالياقوت الأزرق ساقاه عمودة رخام مؤسستان على قاعدتين من إبريز طلعته كلبنان فتناك الأرزي حلقه حلوة وكله مشتهيات هذا حبيبي وهذا خليلي يا بنات أوروشليمة الفصل ستة أين ذهب حبيبك أيتها الجميلة بين النساء أين توجه حبيبك فنطلبه معك حبيبي نزل إلى جنته إلى خمائل الطيب ليرعى في الجنات ويجمع السوسن أنا لحبيبي وحبيبي لي الراعي بين السوسن أنت جميلة يا حبيبتي كترصة حسنة كأوروشليمة مرهبة كجيش بألوية حولي عني عينيك فإنهما قد غلبتاني شعرك كقطيع المعز الرابض في جلعادة أسنانك كقطيع نعاج صادرة من الغسل اللواتي كل واحدة متئم وليس فيها عقيم كفلقة رمانة خدك تحت نقابك هنا ستون ملكة وثمانون سرية وعذار بلا عدد واحدة هي حمامة كاملة الوحيدة لأمها هي عقيلة والدتها هي رأتها البنات فطوبنها الملكات والسراري فمدحنها من هي المشرفة مثل الصباح جميلة كالقمر طاهرة كالشمس مرهبة كجيش بألوية نزلت إلى جنة الجوز لأنظر إلى خضر الوادي ولأنظر هل أقعلى الكرم؟ هل نور الرمان؟ فلم أشعر إلى وقد جعلتني نفسي بين مركبات قوم شريف ارجعي ارجعي يا شلميث ارجعي ارجعي فننظر إليك ماذا ترون في شلميث مثل رقص صفيني؟ لفصلي سبع ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريمي دوائر فخذيك مثل الحلي صنعة يدي صنع سرتك كأس مدورة لا يعوزها شراب ممزوج بطنك صبرة حنطة مسيجة بالسوسني فدياك كخشفتين توأمي ضبية عنقك كبرج من عاج عيناك كالبرك في حشبون عند باب بث ربيما أنفك كبرج لبنان الناظري تجاه دمشق رأسك عليك مثل الكرملي وشعر رأسك كأرجوان ملك قد أسر بالخصلي ما أجملك وما أحلاك أيتها الحبيبة باللذات قامتك هذه شبيهة بالنخلة وثدياك بالعناقيد قلت إني أصعد إلى النخلة وأمسك بعذوقها وتكون ثدياك كعناقيد الكرم ورائحة أنفك كالتفاح وحنكك كأجود الخمر لحبيبي السائغة المرقرقة السائحة على شفاه النائمين أنا لحبيبي وإلي اشتياقه تعال يا حبيبي لنخرج إلى الحقل ونبت في القرى لنبكرنا إلى الكروم لننظر هل أزهر الكرم هل تفتح القعال هل نور الرمان هنالك أعطيك حبي اللفاح يفوح رائحة وعند أبوابنا كل النفائس من جديدة وقديمة ذخرتها لك يا حبيبي لفصلي ثمانيا ليتك كأخ لي الراضعي ثديي أمي فأجدك في الخارج وأقبلك ولا يخزونني وأقودك وأدخل بك بيت أمي وهي تعلمني فأسقيك من الخمر الممزوجة من سلاف رماني شماله تحت رأسي ويمينه تعانقني أحلفكن يا بنات أورو شليمة ألا تيقظنا ولا تنبهنا الحبيب حتى يشاء من هذه الطالعة من البرية مستندة على حبيبها تحت شجرة التفاح شوقتك هناك خطبت لك أمك هناك خطبت لك والدتك اجعلني كخاتم على قلبك كخاتم على ساعدك لأن المحبة قوية كالموت الغيرة قاسية كالهاوية لهيبها لهيب ناري لذى الرب مياه كثيرة لا تستطيع أن تطفئ المحبة والسيول لا تغمرها إن أعطى الإنسان كل ثروة بيته بدل المحبة تحتقر احتقارنا لنا أخت صغيرة ليس لها ثدياني فماذا نصنع لأختنا في يوم تخطب إن تكن سورنا فنبني عليها برج فضة وإن تكن بابنا فنحصرها بألواح أرز أنا سور وثديايا كبرجيني حينئذ كنت في عينيه كواجدة سلامة كان لسليمان كرم في بعل هامونة دفع الكرم إلى نواطير كل واحد يؤدي عن ثمره ألفا من الفضة كرم الذي لي هو أمامي الألف لك يا سليمان ومئتان لنواطير الثمر أيتها الجالسة في الجنات الأصحاب يسمعون صوتك فأسمعيني أهرب يا حبيبي وكن كظبي أو كغفر الأيائل على جبال الأطياب